تحولت الى مقبره للطائرات التونسيه. مش نفسروا لك سيد الرئيس، بالطيارة بالطياره. لا لا، مش بالطائرات. اعرف جدا تاريخ الخطوط التونسية من اللي كانت الكرافات.